من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا يا بني اركب معنا ولا تكن مع وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج كالجبال وهي تجري بهم في موج
ونادى ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع قال سآوي إلى جبل يعصمني من قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين الله أكبر بسم الله الرحمن قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها والحب ذو العصف والريحان والحب ذو العصف والريحان فبأي
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان